انا هنا في تيزي وزو c'est un carrefour de la démocratie. هنا قلعه من قلاع الثوره، الحركة الوطنية هنا c'est l'une des références. صح، وين رانا احنا من سي عميروش، عيد حمد، وكريم بالقاسم، عبان رمضان؟ وين رانا يعني entre nous 60 سنة بعد الاستقلال؟ وهنا نقولها تحت شهادة المجاهدين اللي قدموا النفس والنفيس مع الشهداء. يا جماعه، البلاد هذه ماتوا عليها رجال ونساء، ما مش حقنا نلعبوا ونضحكوا عليها. راهي تضحيات بالدم، بالوفاء، بالالتزام. C'est un engagement vers la nation.